مساء الخير لكل الجمهور الموجود معنا بالاستوديو، مساء الخير لكل اللي عم يحضرونا ببيوتهم، مساء الخير لشادي and band. حبيبي عدوله. اليوم في تقسيمه غريبة كانت ايه رولي ملعوبه، ترى تا بعدين ترى تا تجنن. الليلة في عندنا كثير اشياء نحكي فيها بهيدا حكي، لانه حلقة جوال، جول ينطح جول. ماشي؟ اول شيء ال MTV فوتوا جول كبير بال New TV وطلعوا سياراتهم بلا ما يدفعوا فالي. هذا جول هيك بالثمانية اجى. ليش الوزراء ما فوتوا جول بالرئيس سعد الحريري وطلبوا دليفري على حسابه؟ بعد ما ايده على جيبته. هذا مش جول؟ 16 جول فات بمرمى اللوتو. حرام. ايه حرام. عن جد حرام. عم تخيل الاصابة؟ هن اثنين ثقيلة 16 يعني واحد. عم تخيل حالك هي زبطه بيطلع بالاخر 16. بس اهم جول، اهم جول هذا الاسبوع فات بالاحرى، فوتوا القضاء اللبناني بالانسه كلينك. ايه بمنع عرض فيديو كليب ال chef-d'œuvre يلي عملته مع جاد خليفة. اسم الله عليها. ايه ابو شاد، لحظة، بدك تنتبه على شغله كثير مهمة واساسية. شو هي؟ انه بدك تدفع غرامة 50 مليون ليرة اذا عملت share للكلينك. انا ما فيك تعمل لها share. بالله. وانتبه انا ما بغطيك بالمصاري. ها حبيبي، الفيديو كليب انا محيه من قبل ما يطلع القرار. محيته؟ ما بيعني لي يعني، محيته من زمان قبل القرار. ما عم صدقك، اعطيني تليفونك. ما بصدق، ما بصدق، محتال انت كبير. هات لهون هذا التليفون، هذا شوف تاكد على حالك. افتح، ايوه فتح. مزبوط مزبوط، معك حق. ايه يا حو كذب عليك. فتافيت Food Network، فتافيت Pornhub، YouPorn، لحقت اثنين، خلطة شاورما بالقوارما، فتافيت، ميا خليفة. لحظة لحظة، ايه ميا خليفة. شو ميا خليفة؟ ما بيشملها القرار ميا. معك حق، مزبوط، أنا بعتذر منك، sorry. إذا ولا بد على فكرة بدي لك شغلة، رك على ميا، شو بدك بهولي؟ ما ركك عليها. شو هيدا يا شيخ، شو هيدا؟ تفضل أنا بعتذر منك يا حبيبي. حقك.